وبحب. روضة فلة النموذجية الخاصة شويكة تعلن عن بدء التسجيل للعام الدراسي 2016-2017 ابتداء من يوم الاثنين الموافق 15/8/2016. أهدافنا: تهيئة الطفل للمرحلة الابتدائية، غرس القيم الإسلامية في نفوس الأطفال، مساعدة الطفل لاكتساب المهارات الأساسية في المجتمع، تنمية المهارات الإبداعية، وتشجيع الطفل على الابتكار، ممارسة الأنشطة الرياضية المختلفة. روضة فلة النموذجية الخاصة شويكة. روضة فلة النموذجية الخاصة شويكة، الشارع الشرقي مقابل مدرسة شويكة الأساسية للبنين، على هاتف رقم 2674569، جوال رقم 0599 326544.